عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 346، ونعيش فيها وفي حلقة بعدها، يعني حلقتين بعدهم عن في موضوع الطعام. وموضوع الطعام على غير ما يتوقع معظم الناس هو وثيق الصلة بلا إله إلا الله. في هذه الحلقة 346 نتحدث عن حاجة المخلوقات للطعام. إبراهيم عليه السلام قال: الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين. أي واحد عادي يقول لك: ربنا بيوكلني إزاي؟ ما أنا اللي باكل. ويسقيني إزاي؟ ما أنا اللي بشرب. لا لا، ده غلط كبير. أولا، أنت يعني لكي تأكل هذا الطعام لابد أن تسعى في الحصول عليه. يعني تشتغل تجيب فلوس، أو حد يشتغل ويجيب لك فلوس. يعني إذا قبل الطعام هناك حاجة للحصول على هذا الطعام. ثم حين تأكل الطعام أنت محتاج إلى الله سبحانه وتعالى. قبلها أنت محتاج إلى الله سبحانه وتعالى في أن تعمل أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يرزق. بعد أن تحصل على الطعام وأنت تأكل الطعام، أنت بين يدي الله سبحانه وتعالى. لو أنت حتة لقمة صغيرة بدل ما تنزل في مجرى الطعام هتنزل في القصبة الهوائية، أنت ضعت. وهكذا برضو في الشرب. يعني إذا شربت وبعدين راحت جاية المية نازلة لك في الرئتين، يبقى أنت ضعت. إذا بقى لسان المزمار الصغير ده اللي هو بيفصل بين ده وبين ده، بين التنفس وبين الطعام، ده فظيع جدا، يعني ممكن تضيع فيها. إذا أنت بين يدي الله سبحانه وتعالى وأنت تأكل. يعني ليس مهما بقى أن أنت مش واخد بالك من الموضوع ده، لكن لا، هو دي حقيقة. حقيقة أنك حين تأكل الطعام أنت تكون بين يدي الرحمن. بعد كده الطعام لما بينزل أو الشراب لما بينزل بيحتاج هضم. بيحتاج هضم، ده كله بيد الله سبحانه وتعالى. ممكن جدا وانت جات لك يعني عملية اسهال وعملية قيء وبتاع، ساعتها ريحة الطعام بالنسبة لك بتبقى كارثة. لكن الجهاز الهضمي ده هو جهاز دقيق جدا ومليء بالمصاعب ومليء بالتيسيرات، ده على حسب ما ربنا سبحانه وتعالى يريد. أنت لا تتحكم فيه، الذي يتحكم فيه هو الله سبحانه وتعالى. إذن هو الذي يطعمني ويسقين، ده تنطبق تماما على موضوع هضم الطعام وأكل الطعام. يعني قبل الطعام تحصل عليه، وانت بتاكل ده انت محتاج لربنا سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك حين تخرج الطعام او حين تخرج البول، تخيل بقى لو انت جالك لا قدر الله سبحانه وتعالى يعني لا تستطيع، جالك حصر بول، تعمل ايه؟ لو لا تستطيع بالامساك ان انت تخرج الطعام، ده كله ايضا بيد الله سبحانه وتعالى. اتذكر هنا ان واعظا اسمه معاوية الضرير كان مع هارون الرشيد، وهارون الرشيد كان بيسليه، يعني بيقعد يسهر معاه ويسليه الى اخره، وكان راجل سني يعني بالمناسبه. فهارون الرشيد طلب ماء، فقال له يعني معاوية الضرير: يعني يا امير المؤمنين، قبل ان تشرب دعني اسالك سؤالا. قال: ماذا؟ قال: ارايت لو منع عنك هذا الكوب من الماء بماذا تشتريه؟ يعني لو ما لقيتش ميه تشتريه بايه؟ فقال الرشيد: اشتريه بنصف ملكي. قال: فاشرب يا امير المؤمنين بالهناء والشفاء. بعد ما شرب قال له: يا امير المؤمنين، ارايت لو منع هذا الماء من الخروج منك بماذا تشتريه؟ قال: اشتريه بملكي كله. فقال معاوية الضرير: إن ملكا لا يساوي شربة ماء أحرى ألا يقاتل عليه. يعني الملك اللي هو ما يساويش شربة مية، ما فيش داعي الناس تتخانق عليه. يعني الحاجات الأساسية اللي هي الطعام والشراب، وهي الحاجات الضرورية بالنسبة للإنسان، لا يستطيع الإنسان أن يستغنى عنها بضعة أيام. هذه بيد الله سبحانه وتعالى. من أجل هذا حين يقول إبراهيم عليه السلام في دعائه: والذي هو يطعمني ويسقين، هو يتحدث عن حقيقة أساسية في حياة البشر. هنا نذكر أن كل المخلوقات من أول الأميبة لغاية الحشرة لغاية الحيوانات لغاية الإنسان،
بس أكتر من كده لغاية يعني الأحياء في البرازخ من الجن والملائكة والشياطين كلهم يأكلون ويتكاثرون وكلهم يحتاجون إلى الطعام، والله جل وعلا هو الذي يطعم الجميع. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.